اهلا بكم الكل. شكون ما يحبش البروكلو كيما هكا ب la sauce تاعو orangée وبالدجاج والمعدنوس؟ اللي ما يحبوش يجربوا كيما هكا ويتفكرني. شوفوا اليوم حنعطيكم secret يخلي لكم البروكلو تاعكم اللي يذوقوا عندكم يقول لك jamais دقت بروكلو بنين كيما دا. نروحوا directement la recette. نبداو ب la sauce اللي هي bien sûr اللي يقول بروكلي يقول دجاج، اي حتى طرف برك واحد. المهم هكا الدجاج بنتو بنه في la sauce تاع البروكلو، نقليوه وحده وياخذ لون ويسيب لي بنه. نزيد له تفتوفه رحينا في التفتوفه ديك بصله كبيره، سنة تاع شوية تاع معدنوس اختياري، المعدنوس يبنن لكم تقليه، وكعبه طماطم مقطعه وشوية concentré tomate باش تجينا la couleur تاع l'orangé ديكا، والتوابل ملح فلفل اكحل فلفل عكري، واللي يحب اجمل لون يزيد رشه صغيرة خلاص تاع كركم صغيرة خلاص ما تبانش، تعدل له la couleur بلا ما تزيد له حتى شيء. هذوما des astuces نتعلموهم avec le temps في la cuisine. ودركا الرسمي اللي يخلي لكم البروكلو تاعكم يجيكم عالمي، ال panure اللي نقليو فيها البروكلو. كنا البروكلو bien sûr طايب في ماء وملح ورقة رند وشوية زنجبيل باش يجي ريحته طيبة. نوجدوا له panure تاعو عبارة عن 4 عظمات باش تكفينا الكمية كل، 4 عظمات، 3 مغارف حليب، 2 مغارف كبار فرينه، ملح فلفل اكحل، تبلو كروية يا جماعة. هذا هو السر يخليه شوفوا واحد la différence mais incroyable. وزوج سنات تاع توم تربيوهم وتزيدوا له هكا زوج فرماجات ولا 3، ونخلطوا مليح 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 هذيك الخلطة تاعي. و ça y est بعد ما تخلطوها تكون واجدة، نبدا نحط فيها الكعبات تاعي تاع البروكلو. شوفوا كيف ما نحط ونسقيه من الفوق ونعاود ندورو كي يتشرب très très bien. وهنا entre parenthèses العفسة دي الصغيرة دي الحق تاع ربي، العفسة تاع صديقتي العزيزة امينه اللي بوسه بوسه كبيرة خلاها، وصديقتي دي طباخه ماهره. امينه manifeste-toi، خلينا commentaire من تحت. طباخه ماهره خلاه، عندها واحد ال goût في الماكلة incroyable. و l'astuce دي تاع ماماها تاني طباخه ماهره جدا، الله يذكرها بالخير. اذا بعد ما شربوا مليح هذوك البروكلوات تاعنا و ça y est، وكيما تشوفوا نسقي فيهم ونحط الزيت تاعنا سخن حطيته، ça y est نبدا نقلي. وهنا بركة astuce، كي تحطوا البروكلو تاعكم يتقلى juste كيما تحطوه تدوروه direct باش هذيك العظام هذيك ما تهبطش هكا ويبقى عريان من الفوق. voilà كيما باش يجيكم متساوي في الكمية تاع ال panure تاعو، يعني يجي très bien. هنا كاين اللي يحب يدير الطريقة الكلاسيكية ديك اللي يبقاو يزيدوا في الفرينة في ال panure حتى تولي ثقيلة la pâte اللي تقليو فيها البروكلو. الحق انا ما نحبهاش، pour moi ça gâche la fraîcheur تاع les choux-fleurs la vérité. البروكلو كان ما يعودش يطرشق من الداخل هكا، mais de toute façon الذواقين هما اللي يفهموني très bien، وعبالي بكم الله يبارك كل عندكم goût. وبالمناسبة حبيت نشكركم على كلامكم الحلو هذاك، حشمتوني خلاص في les commentaires. المهم كملنا قلينا كما قاعدين تشوفوا، و la sauce هذيك bien sûr يا جماعة ما رجعنا لهاش parce que او بعد ما تقلاو هذوك الحوايج انا مرقناها بشوية مسخون، بصح ما كترناش الماء باش تجينا bien parce que الدجاج ما فيهش روح، وزدناها قرن فلفل حار bien sûr مسكي. وبعد ما طاب لي داك الدجاج ونحيت الفلفل الحار والدجاج ورديت عليها البروكلو تاعي ال pané هذاك، وخليت انا كعبات. كاين اللي يحب، عندي في واحد في ولادي يحب هكا البروكلو pané كيما كاكا بلا la sauce، خليت له كعبات وحطيت هذاك البروكلو يبكبك شوية bien sûr. عاودت حطيته كشغل هو رديته، وزدت حطيت رشقت الدجاج والفلفل الحار وخليته بكبك شوية، ومن بعديك زدت له رشه كبيرة تاع معدنوس، لازم يطفو المعدنوس من الفوق، وطفيت عليه. وشوفوا الله يبارك حطيته في l'assiette. شوفوا ما شاء الله vraiment يجي يهبل. درت معاه شوية كسره تشعير رخسيس، الحق تاع ربي اللي يقول بروكلو يقول كسره. البروكلو لازمت له هكا صبيحة تاع واحدة الصبحه هذيك قاعدة في الدار، يا اما خدامه ما راحتش تخدم دايرة maladie، ولا واحدة يعني قاعدة صبح حتى كطيب غداها بروكلو، تظل الدنيا منقوده. لكن imaginez كيما كل couloir نظيف، الروايح الله الله، تواقي محلولين. ايا بصحتكم، سلام عليكم.